صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. لنتابع. الاستقبال نتاع سيدنا الله ينصرو اليوم لأعضاء الفريق الوطني المغربي لكرة القدم سيبقى يوما راسخا في تاريخ الرياضة المغربية بصفة عامة وفي تاريخ كرة القدم الوطنية، لأن صاحب الجلالة نصره الله كان دائما راعيا للرياضة والرياضيين، وكان دائما وراء دعم الشباب من أجل التألق. والفريق الوطني اليوم المغربي لكرة القدم بهذا التألق في مونديال قطر 2022 بطبيعة الحال يحظى بهذا الاستقبال الملكي السامي، والذي يحمل أكثر من دلالة مشبوعة بكل المعاني التي قلتها سابقا، وهي العناية الكاملة والدائمة لصاحب الجلالة للشباب والرياضيين. والمغرب بهذا الإنجاز أثبت ريادته على الساحة الإفريقية والعربية والمغاربية، وأثبتت هذه الانتصارات يعني رساخة والحضارة المغربية عبر القرون، وهي حضارة كانت دائما تجمع مختلف الديانات ومختلف الحضارات، وهذا ما عبرت عنه الجماهير في جميع أنحاء العالم. وأعتقد بأن تتويج كل هذا اليوم جاء بهذا الاستقبال الملكي السامي، والذي كما قلت يعطي مرة أخرى العناية اللازمة والضرورية للعناصر الرياضية وللشباب الرياضي. واليوم الجميل في الأمر بحضور الأمهات نتاع اللاعبين، واللي معظمهم يقطنون خارج أرض الوطن، ومرة أخرى يجسد المغاربة هذا التلاحم بين المغاربة أينما وجدوا وملكهم وعرشهم، وهذه هي تقاليد الشعب المغربي العظيم الذي يقوده ملك عظيم. On est vraiment fiers en tant que Marocains. On est très heureux que Sa Majesté nous ait reçus. C'est un énorme rêve, الأي واحد. Donc voilà, on est très heureux. On voulait ramener plus البلاد ديالنا بالحق الحمد لله حتىنا اللي كنا نقدروا نحتاو. Et on a été reçu merveilleusement par Sa Majesté. Je tiens à le remercier pour tout ce qu'il fait pour nous, pour notre peuple et pour le sport au Maroc. On a fait une Coupe du Monde de qualité, mais on a surtout montré de لقد أثبتنا جدارتنا ومستوى متميز في كأس العالم، كما أبرزنا قيم المغرب الإنسانية، وهذا ما مكننا في اعتلاء أعلى المراتب خلال هذه المنافسة الكروية. كما أشكر الجميع وكل من شارك في هذه المنافسات، اللاعبون والطاقم والجامعة، وبالخصوص صاحب الجلالة الذي بفضله كان هناك لاعبون من خريج أكاديمية محمد السادس لكرة القدم. واليوم هي صفحة جديدة تكتب في تاريخ كرة القدم المغربية، وما هذا سوى بداية في كتابة صفحات أخرى. Pour le football marocain, donc voilà, aujourd'hui c'est une page de l'histoire du football qui s'est écrite au Maroc, et j'espère que c'est que le commencement et qu'on va continuer d'écrire encore beaucoup de pages dans ce livre, Inch'Allah. Es increíble, no pensábamos que habíamos hecho. لم نكن نظن أن إنجازنا سيكون له كل هذا الأثر الكبير. يسعدنا أن نرى كل هذه السعادة للشعب المغربي، وهذا يعطينا قوة ودفعة لمواجهة التحديات القادمة. كما كان لنا شرف لقاء صاحب الجلالة، لقاء انتظرناه طويلا، لقد كان لقاء سعيدا جدا. Para poner orgulloso a todo nuestro país. La verdad que estamos felices y la verdad que ha sido un encuentro súper bonito, emocionante. إحساس كبير يعني ملي كتكون مغربي وكتحس يعني بالحب ديال بلادك، وكيكون واحد الاستقبال لا من الناس لا من جلالة الملك. كنشكروا الجميع وكنتمنوا يعني نزيدوا يعني نقدموا واحد الاداء اللي في مستوى كبير اللي يخلينا يعني الناس يفتخروا به والحمد لله. الحمد لله، اولا مبروك علينا ومبروك على جميع المغاربه ولا جميع العرب كيف قلتي وجميع الافارقه. هذا الانجاز هذا اللي غيبقى تاريخي، والحمد لله يعني شرف كبير لينا كمجموعه اليوم نجيو نحضروا مع سيدنا نصره الله
المناسبه هذه اللي هو معروف عليه هذا الشيء، معروف عليه يعني اول رياضي في المغرب، وكنشكروا بزاف من هذا المنبر هذا، ونتمنوا ان شاء الله يتكرروا هذه السيناريوهات ويتكرروا هذه الانجازات باش نحظوا ان شاء الله بالشرف ديال سيدنا والشرف ديال ندخلوا الفرحه عليهم اولا وندخلوا الفرحه للشعب المغربي ان شاء الله. كيف قلت لك ان شاء الله تكون هذه البدايه، وان شاء الله مزيد من التالق ومزيد من النجاح ان شاء الله في المستقبل. احنا اللعابه كنا في الدوحه ما كانش عندنا واحد الاحساس بان درنا هادشي كامل للشعب المغربي ولسيدنا شو الله ينصرو لنا. اين وصلنا المطار شفنا الشعب كامل تيتسنى فينا هنا، فاش الدراري كاملين حسوا بان درنا واحد الحاجه اللي كبيره. دونك الحمد لله على هادشي كامل اللي درنا، كنشكروا سيدنا على الاستقبال. حنا فرحانين بزاف وفخورين بالمنتخب ديالنا وبالشعب ديالنا، وهذا افتخار كبير، وكنهديو هذا الفوز الاول لجلاله الملك نصره الله وللشعب كله المغربي اللي بصراحه ما كناش مصورين متوقعين غيدير هذا الشيء كله على ولادنا ولادكم كاملين، والحمد لله على كل حال وشكرا. صافي فريمون بليزير ملي تشوف سيدنا الله ينصرو شفناه وسمنا، وهذا كيعطينا فخر كبير واعتزاز كبير وشرف ليا كبير نشوفو انا واللاعبين، وكنتمنى من الله نكونوا فرحنا الشعب المغربي واولهم سيدنا الله ينصرو لا فامي رويال، و اون اسبير ان شاء الله يعطينا حافز كبير ان شاء الله باش نبقاو غاديين في المسار ديالنا ونحققوا ان شاء الله بوركوا با لا كوب دافريك ان شاء الله الجايه. شي حاجه شرف كبير ليا ولا والديا حتى هما، وانا فرحان بزاف على كاع هادشي، وهذا المنظر ما تلقاش في حتى بلاصه. الحمد لله كلشي كيضحك، كلشي من الباركور اللي حنا جايين والناس كيضحكوا يعني فرحه كبرى، فرحانين تبين ديك البشاشه عندهم في الوجه ديالهم بانهم فرحانين بينا كاملين كجوار وحتى لي مامون حتى هما، يعني هذا في حد ذاته خلانا يجيونا الدموع في عينينا. الحمد لله الحمد لله بهذا الانجاز هذا اللي داروا لنا وليداتنا، الله يعاونهم الله يسهل عليهم. الحمد لله كان واحد الاستقبال لاي واحد كيتمنى انه يكون في هذه البلاصه، فحصل لي الشرف الحمد لله. وبهذه المناسبه كنتمنى اننا نكونوا ما خليناش الجهد ديالنا، ما هبطناش ايدينا كيف ما كنقولوا. فهذه هي الكره كيف ما كيعرف الجميع، فالحمد لله انا جد فخور بزاف اللي حققنا، فهذه هي البدايه ديالنا، وان شاء الله مازال كيتسناونا استحقاقات قادمه اننا نزيدوا نشتغلوا عليهم ان شاء الله باش نزيدوا نعطيو واحد الصوره ديال للكره الافريقيه وللمغرب خاصه. اول حاجه كنبغيو نشكروا سيدنا على هذا الاستقبال هذا اللي استقبلنا، شكرا ليه بزاف والله ينصروا لينا والله يخليه لينا. كنبغي نشكرو ثاني حاجه بلا الاوقات اللي دوزت في الاكاديمي، ال5 سنوات اللي دوزت بلا به ما كنتش غادي بلا الاكاديمي ما كنتش غادي نوصل لهذا الشيء هذا، وما كنتش نحقق هذا الحلم هذا باش نكون حداه هنايا في القصر الملكي ديالو. وكنبغي نشكرو وكنتمنى التوفيق للمنتخب الوطني، ونزيدوا نعطيو المزيد ان شاء الله باش نزيدوا نفرحوا هذا الشعب ديالنا ان شاء الله. إنه يوم عظيم بالنسبة لنا، فبالنسبة لكل مغربي فخر كبير أن يحظى بشرف لقاء جلالة الملك، وأنا في غاية السعادة، لقد حظيت بهذا الشرف، وهذا من بين أسعد أيام حياتي. وإن شاء الله Also for the people today, لقد ساندتنا الجماهير المغربية في قطر وفي كل أنحاء العالم. They help us also in Qatar. I think all the games like لقد لعبنا وكأننا في بلدنا، ما شاء الله. كما كان الاستقبال اليوم متميزا جدا. So I want to thank everybody, all the Moroccans around the world. الله يحفظكم، شكرا بزاف. We love you. ومن بروكسل ينضم إلينا الصحفي والمحلل الرياضي